السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده هنعمل محفظه من بواقي الخيوط. هشتغل فيها هي هتاخد معاكي في رينج ال 90 ل 100 جرام، مش هتاخد اكتر لو مشيتي بنفس الغرز. لو عملتيها اكبر ممكن تاخد اكتر طبعا، وممكن تعمليها اصغر من كده وتاخد معاكي خيط اقل. انا اخدت معايا 95 جرام، يعني هتبقى تاخد في رينج ال 100 جرام. هشتغل بخيط قطن. سمك الخيط ده 1.5 ملي. هشتغل بإبرة 3.5. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، ياريت لو أول مرة بتشوفيني ياريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبيلي كومنت تقوليلي رأيك ايه في المحفظة، وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. الغرزة مكونة من عدد غرز زوجي. هعمل عقدة وهشتغل 18 غرزة. اشتغلت 18 سلسلة. الطول بتاعهم 9 سنتي. هعمل سلسلة ارتفاع وهشتغل هنا في ظهر الغرزة غرز حشو. هدخل في الحلقة اللي في الظهر دي كده، وبيبقى معايا حلقتين في الخلف. هدخل واشتغل غرزة حشو. هروح على الغرزة اللي بعدها، هكمل كده لحد ما اشتغل 18 غرزة حشو. اشتغلت 18 غرزة حشو. هرتفع سلسلة، هلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل حشو. هكمل لحد اخر السطر كده. خلاص انا خلصت السطر التاني. 18 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هشتغل اول غرزة تحت الحلقتين حشو، والغرزة اللي بعدها برضو تحت الحلقتين حشو. اشتغل الغرزة التالتة نص عمود، بس هشتغلها هنا في اول غرزة في السطر اللي تحت هنا، مش تحت الحلقتين هنا، لا، هنا. هاخد لفة وادخل هنا، اخد لفة واخرج واشتغل نص عمود. بعد كده الغرزة اللي جاية مش هشتغلها الا بعديها هشتغل فيها حشو. بعد كده هاخد لفة واروح هنا، هسيب الغرزة دي، هروح على اللي بعدها تحت حرف الفي هنا، بفوت غرزة هنا اللي هي تحت الشريط ده، واروح على الغرزة اللي بعدها. يعني الغرزة اللي انا فوتها هنا عشان اشتغلت مكانها عمود هشتغل تحتيها هنا، هشتغل تحتها نص عمود. هفوت غرزة واللي بعدها هشتغل فيها حشو، وهكمل اللي جاية نص عمود. هفوت غرزة واللي بعدها حشو، نص عمود. هنا جنب الشريط بتاع النص عمود في هنا غرزة اهي، انا بفوتها وبروح على الغرزة اللي بعدها هنا، بروح على حرف الفي بتاع الغرزة اللي انا سايباها هنا، او من بعد الشريط ده من بعدها بسيب غرزة وبشتغل في الغرزة اللي بعدها، وبعد كده هسيب دي وهشتغل هنا النص عمود تحت الغرزة دي اللي انا هسيبها. هسيب غرزة واللي بعدها هشتغل فيها حشو. هاخد لفة وهسيب
غرزة اهي، وهشتغل تحت حرف الفي هنا. دي واشتغل حشو. هاخد لفة الغرزة اللي انا سبتها دي، هنزل تحتها على طول وهشتغل حشو. واشتغل نص عمود. اسيب دي واشتغل غرزة حشو. هاخد لفة اروح على الغرزة اللي انا سبتها، انزل تحتها على طول واشتغل نص عمود. اسيب دي واشتغل حشو. هاخد لفة اروح على الغرزة اللي قبلها على طول، انزل تحتها هنا واشتغل نص عمود. هسيب الغرزة دي واروح على اخر غرزة واشتغل حشو. كده انا معايا 18 غرزة. لازم تتأكدي ان انت معاكي نفس العدد اللي بدأتي بيه: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. هرتفع سلسلة، هشتغل السطر اللي جاي، نظبط الغرز. السطر اللي جاي بشتغل كل اول سطر 2 حشو تحت الحلقتين. غرزة النص عمود هاخد لفة وهشتغلها هنا في حرف الفي ده، هشتغلها هنا، مش هشتغلها تحت حرف الفي، انا هشتغلها هنا تحت الحلقتين بتوع حرف الفي ده، هشتغل هنا. هاخد لفة وادخل هنا تحت الحلقتين، هخرج كده من جنب الشريطين دول اهو، الغرزة اللي جنبهم على طول بالشكل ده. اللي جاية دي بسيبها وبعمل حشو في الغرزة بتاعة النص عمود هنا. اللي جاية بشتغل هنا اهو تحت الحلقتين بتاعة حرف الفي ده. دي واروح اعمل هنا حشو وهشتغل هنا. دي واشتغل في النص عمود حشو. اخد لفة واروح على الحلقة اللي هنا اهي، كل ما بين كل نص عمود في هنا اهي فتلة اهي، دي بندخل تحتها، دول اللي تحت الحلقتين بتاع غرزة الحشو اهي، كل مرة بندخل هنا. اسيب دي واروح على النص عمود حشو، وهنا تحت الحلقتين بتوع غرزة الحشو هشتغل نص عمود. اسيب دي الغرزة اللي جاية واللي بعدها حشو، لفة واعمل نص عمود تحت الحلقتين دول بالشكل ده كده. اسيب الغرزة دي وادخل تحت الحلقتين، هاخد لفة وهشتغل هنا نص عمود مائل. اسيب الغرزة اللي جاية حشو نص عمود هنا، اسيب الغرزة دي واللي جاية اخر غرزة حشو. كده انا خلاص خلصت السطر. ارفع سلسلة، اول سطر بشتغل غرزتين حشو تحت الحلقتين، ادي غرزة ادي الغرزة اللي جاية هشتغلها بنفس الطريقة هنا. هنا اهي في هنا حرف في اهو، بدخل هنا
بسيب دي واروح على اللي بعدها، اشتغل حشو وانزل هنا اعمل نص عمود، اجيب الغرزة اللي جاية وهكذا بنفس الطريقة. مش عايزة اطول عليكم، الغرزة سهلة جدا. بسيب غرزة واللي بعدها بعمل حشو، وبعد كده بشتغل نص عمود. وعشان تتأكدي ان انتي طالعة من النص عمود صح، بتروحي على الظهر وتشوفي الغرزة جاية عكس، جاية قبل الغرزة على طول، يعني بتداري على الجزء ده من الغرزة، يعني المفروض تطلعي من هنا. في اول السطر بشتغل 2 حشو، 1 2. بعد كده بشتغل الغرزة بتاعتنا هنا هنا هنا، والحشو اللي انا بعملها ما بسيب غرزة وبشتغل هنا حشو، هنا حشو، وبسيب الغرزة دي وبعمل هنا نص عمود وهنا حشو، بسيب دي واعمل هنا نص عمود وهنا حشو. هكمل كده لحد ما ارتفع عدد سطور ونرجع نكمل مع بعض. كده يا حبايبي خلاص انا ارتفعت الطول المناسب، ارتفعت 29 سطر من غرزة اللي هي حشو ونص عمود مائل، وكان معايا تحت هنا سطر. طبعا انا حاسبة السطر ده بالسطرين اللي هنا، يعني كله كده 30 سطر. كده انا ارتفعت 30 سطر. الطول بتاعهم 18 سنتي والعرض 10 سنتي. هبدأ دلوقتي احوطها بغرز الحشو. اخر غرزة اشتغلتها كانت غرزة حشو، هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان. في كل سطر من السطور هشتغل غرزة حشو، هنا هشتغل غرزة وهنا كمان غرزة، واحدة هنا وواحدة هنا. كمل كده لحد ما اوصل هنا لعقدة البداية. كده خلاص انا خلصت السطر. هاجي هنا تحت الحلقتين في اول غرزة وهشتغل حشو وهرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل حشو. بعد كده هشتغل في كل غرزة من الغرز اللي هنا. انا بشتغل بإبرة 3.5، هشتغل بإبرة 3 عشان الغرز اللي هنا ضيقة شوية. في كل غرزة من الغرز اللي هنا هشتغل فيها غرزة واحدة بس. كده خلاص انا خلصت السطر، واخر غرزة اشتغلت فيها غرزة واحدة هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان. هرجع تاني للإبرة اللي انا كنت بشتغل بيها. هشتغل هنا في كل سطر غرزة واحدة زي ما اشتغلت هنا.
كده انا خلاص خلصت لحد اخر السطر غرز حشو. هاجي هنا في اول غرزة تحت الحلقتين وهشتغل حشو، وهرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل حشو، وهشتغل في كل غرزة بتقابلني غرزة حشو. في معايا هنا من غرزة النص عمود في حلقة دي انا هدخل تحت الثلاث حلقات، مش هدخل تحت الحلقتين عشان الغرزة دي هتبقى باينة اللي هي النص دايرة دي. فزي ما انت حابة عايزة تاخديها كده تمام، بس انا تحسن يعني تاخديها كده عشان تبقى الغرزة باينة بالشكل ده. هدخل هنا تحت الثلاث حلقات كده، هكمل لحد اخر السطر. كده خلاص انا خلصت السطر. هسيب الغرزة دي واروح على اللي بعدها، هبدأ دلوقتي اعمل الجوانب. هعد الغرز اللي معايا هنا من مكان السلسلة او مكان القفل لمكان السلسلة. كنت بشتغل حشو سلسلة حشو، هبدأ اعد من مكان السلسلة لمكان السلسلة. كده انا معايا هنا 32 غرزة، هشيل منهم 6 هيبقى معايا 26 غرزة، اقسمهم على الاتنين هيبقى معايا 13 غرزة. يعني انا هشتغل سلسلة طولها 13 13 سلسلة. الستة اللي شلتهم بتوع الدوران هنا هنشتغل فيهم تزايد فهيبقى معايا 6 غرز، ومن هنا 13 ومن هنا 13 يبقى زي ادي 26، والستة اللي هنا هيبقى 32. حسب بقى لو انت عاوزة تطولي او بتقسمي طلعت معاكي مثلا عدد غرز اكبر 30 او 34، بتشيلي منهم 6 وبتقسميهم على الاتنين. تمام. هبدأ دلوقتي هعمل عقدة وهرتفع 13 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، وهشتغل هنا في الغرزة دي. فكده انا مش هرتفع سلسلة، هسيب الغرزة دي واروح على اللي بعدها اشتغل فيها غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12. كده انا اشتغلت 12 غرزة حشو. هشتغل هنا في النص دايرة دي، هعمل اوسع عقدة البداية. معايا هنا دايرة هشتغل فيها 3 حشو. ادي 1 2 3. هقفل الدايرة هنا وهشتغل على الاتجاه التاني 12 غرزة. 1 2
3 4 كده خلاص انا خلصت. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل 12 غرزة حشو تحت. كده خلاص انا خلصت 12 غرزة حشو. الثلاث غرز اللي جايين هشتغل في كل غرزة 2 حشو. ادي كده اول تزايد. اللي بعدها هنا تحت الحلقتين هشتغل غرزتين. كده تاني تزايد اللي هنا. كده تالت تزايد. كان معايا 3 غرز اشتغلت عليهم في كل غرزة 2 بقى معايا 6. هيتبقى معايا هنا 12 غرزة هشتغل عليهم 12 غرزة حشو. كده خلاص انا خلصت. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل حشو، وهنا هشتغل حشو في النص، ومعايا غرزة هنا هشتغل فيها حشو. اخر غرزة دي المفروض ان انا هنا كمان اشتغل غرزة حشو، لكن انا هقفل السطر فهتتكون معايا حلقة. كده خلاص انا معايا الجنبين. الطول 8 سنتي والعرض 3 سنتي. هبدأ دلوقتي اركب الجنب. بدخل بالشكل ده كده، للأسف الإبرة باظت، استخدم إبرة تانية. كده خلاص أنا ركبت الجنبين بالشكل ده. هبدأ دلوقتي أحوطها من فوق بغرز الحشو.
هشتغل بإبرة 3.5. معايا هنا سطر واحد غرزة حشو وفي الخلف في سطرين. انا هخلي السطرين دول تبقى ظهر المحفظة، وهشتغل في اي غرزة من الغرز هنا. هسحب خيط وهرتفع سلسلة في نفس المكان ده، هشتغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها هشتغل فيها حشو، ومعايا طرف الخيط ده تحت الغرز. هاجي هنا لمكان الغرز اللي انا جمعت فيها بتاعة الجنب والقطعة. هنا مكان السلسلة، وهنا مكان السلسلة برضو هوسعها كده لان هي طبعا ضيقة. هعمل هنا تناقص، هدخل هنا هاخد لفة وهروح هنا كمان هاخد لفة. على الغرزة اللي بعدها واشتغل فيها حشو، وهنا كمان حشو، ودي تالت غرزة. بعد كده هجمع الغرزتين اللي مع بعض هنا هشتغل فيهم تناقص هنا بعد كده هشتغل في كل غرزة من الغرز دي غرز حشو، وهعمل هنا تناقص، وهشتغل هنا 3 غرز حشو وهنا تناقص لحد ما اوصل هنا. كده انا خلاص وصلت لاخر غرزة اللي هي كانت اول غرزة في السطر. هدخل تحت الحلقتين وهشتغل غرزة منزلقة. كده انا قفلت السطر. هرتفع سلسلة، وفي الحلقة الخلفية في كل غرزة هشتغل فيها غرزة منزلقة. في كل غرزة من الغرز هشتغل غرزة منزلقة في الحلقة الخلفية، واقفل السطر وارتفع سطر جديد لحد ما اشتغل 4 سطور غرزة منزلقة، ونرجع نكمل مع بعض. كده خلاص انا خلصت الخيط، مش هشتغل بخيط تاني. الوزن بتاعها 97 يعني 100 جرام. هبدأ دلوقتي اركب سوستة. للأسف انا ما عنديش نفس اللون، فهحط اقرب لون ليها.
كده حبايبي تكون المحفظه خلصت معايا، ان شاء الله تنفذوها بكل سهوله بتعجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو، اشتركي في القناه وفعلي الجرس، وتسيبي لي كومنت تقولي لي رايك إيه في المحفظه، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.